السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم اليوم الاخير كما قلت لكم في ال bateau، بعد ما تغدينا وتسارحنا شويه، يعني وصلت ديك العشيه، قالوا لنا باش نخويو سميتو الغرف باش هكا تهبطوا لبلاصه الطوموبيلات كما كتشوفوا. المهم بنادم دار سميتو داز عند البوليس، طبع وكل شيء، وسالينا وهبطنا سميتو la câble تحت على حساب باش نخرجوا من ال bateau. كما كتشوفوا كل واحد، هذه هي الحاجة اللي ما كنحملش البنات في ال bateau، هذه هي الحاجة اللي كنمرض كما كتشوفوا هنايا، يعني هذاك الدخان وداك الشيء تاع الطوموبيلات كيخنقني، ما تصوروش كيفاش ما كنخرج ونتنفس تيخرج ليا الروح، تيبغي يخرج ليا روحي الصراحه، ما كنتحملش ديك الريحة ديال الطوموبيلات. كما كتشوفوا هنا تفك ال bateau، كما كتشوفوا راه الطوموبيلات كيهبطوا لتحت، كانوا مهزوزين الفوق وكيهبطوا فيهم باش يتقودوا مع الباب، الباب تفتح ديال ال bateau في هاد الاثناء هادو، يعني كيخرجوا بواحد بواحد كما كتشوفوا. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم ديك الريحة ديال ال bateau ديال ال bateau من الداخل في ال parking راه ما كنحملهاش، كتخنقني بزاف البنات. اللي عنده الضيقه وسميتو اش نقول لكم، لا اله الا محمد رسول الله. المهم جوج جواي اللي مفتوحين في ال bateau باش يخرجوا الناس كما كتشوفوا. انا صورت لكم، تعمدت باش نصور لكم اي لقطة البنات، اي لقطة في ال bateau باش اللي ما عارفش يعرف ويشوف. المهم كما كتشوفوا وصلنا لطنجة، لبلادنا المغرب الغالية ديالنا. الصراحة ملي كتخرجي من هذا الباب والله البنات الا كيتفاجئ القلب ديالكم ملي كتوصلوا لهاد الباب هذا وكتخرجوا كتشوفوه هنا كما كتشوفوا الديوانه. صافي خرجنا الصراحة، وقفنا عطيناهم باسبورات شافوا، زدنا يعني ما عطلوا، ما تيعطلوا ما والو. المهم راه خرجنا هكا في الليل، واخا تعطلنا شوية في ال bateau على حساب الطبيع، بقى بنادم واقف تيطبع، يعني كل طابق ديال ال bateau، كل طبقه ديال ال bateau طلعوا ليها البوليس اللي كيديروا عمليات ديال الطبع. المهم سميتها الطبيع ديال الورقة الخضراء اللي عارفها ديال الطوموبيلات راه درناها على برا، يعني في هذا الاثناء غادي نوقفوا، غادي يمشي يديرها راجلي، ما درناهاش في ال bateau، يعني مولفين كيديروها في ال bateau ولكن ما داروهاش، تعطل بنادم وال bateau كيسينوا الركاب اخرين تيسينوا في ال bateau يخوا، وتعطلوا عملية الطبع ديال البوليس، يعني ما طبعوش بالزربه. المهم كما كتشوفوا هنا خرجنا البنات، هذه الديوانه كما كتشوفوا خارج بنادم منها، شي ياخذ الطريق ديالو. ايوا انا البنات شاركت معكم كل شيء السفرة ديالي. ان شاء الله انا غادي نبقى معكم في السفرة ديالي، ترجع ان شاء الله لايطاليا، كل شيء غادي نحطو لكم ان شاء الله بحول الله. وتنتمنى الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش بال like، الا كان هاد الفيديوهات اللي كنحط لكم في قناتي يستاهلوا حطوا ال like. علاش ما كتحطوش ال like؟ واش ال like تيتشرى؟ راه ما كيتشرى ما والو، يعني راه غير كديري داك ال like، راه ال like راه ما فيش الخلاص. راه كاينين شي وحدين اللي لا حول ولا قوة بالله العلي العظيم تيقولوا لا حطينا ال like غادي تربح، وراه ال like راه ما كيربحوش عليه الناس وما كيشدوش عليه الناس الفلوس. راه نديرها لكم في بالكم، اللي كيعرف واللي ما كيعرفش، راه ال like راه ما كيشدوش عليه الناس الفلوس، غير كتشجيع، يعني كتشجيع الانسان باش يزيد في ديك المسيرة اللي هو كيدير. مثلا هاد الجولة ما عجباتكمش ما حطيتوش فيها ال like، يعني انا غادي نتردد ونقول لاش انا باقا تنحط، ما حطش انا كاع. ولكن راه كاينين شي ناس اللي في حالي راه واخا ما تحطوش ال like، واخا ما تشاهدوش، انا راه واحد الانسانة اللي ملي كندير شي حاجة بالقلب ديالي راه ما كيهمنيش انا شي واحد يجي يحط ليا like ولا المشاهدة ولا، انا كنتمتع بهاد هاد الفيديوهات اللي كندير، كنتمتع بيهم، يعني نحطهم في القناة كنتمتع بيهم انا بعدا نفسي. نفسي كنتمتع بهم، كيعجبوني نحط فحال هاد الشيء. ماشي غادي نحطهم حيت غادي تدخلوا عندي غديروا ليا مشاهده كاملة وديروا ليا لايك غنربح منه وكنتسنى المرابحه. راه ما كنربحوش بهاد الطريقة هذه، اكونوا هاني. وما نتسناش انا اليوتيوب، غادي نتسنى اليوتيوب ناكل منه ولا نربح منه. لا، راه انا واحد الانسانة اللي عنيدة على شي حاجة الا كنت بغيت نديرها. مادام دخلت اليوتيوب كيعجبني نلوح الفيديوهات، الطبخ، اي حاجة صورتها. مدمنه على التصوير واللوح. انا قبل ما ندير قناة كنت كنصور ونضل غير نحاطه في تنعمر التليفون غير بالتصوير، غير بالتصوير كنعمر التليفون. ماشي كنديرو غير درت اليوتيوب على حسب نشد الفلوس ولا على حسب. الحمد لله ما خصنيش وما عنديش، الحمد لله والشكر لله. يعني ما يمشيش بنادم واحد الانسان اللي غلط ويقول والله ما ندير لها لايك ولا ما ندير لها مشاهده غادي تربح. لا حبيبتي، راه واخا ما ديريش المشاهدة وما ديريش ليا اللايك راه غادي نزيد، ما غاديش تحطميني، راه ما غاديش نتحطم، راه غادي نحط نزيد نحط الفيديوهات. ماشي كنتسنى شي واحد يجي يربحني ولا شي حاجة، راه انا باغا ندير ديك الحاجة، واخا يكون داخل فيها غير واحد، واخا يدخل ليا غير مشاهد واحد، واخا يكون فيها غير لايك واحد، غنزيد نحط فيديوهات اخرين. ماشي هكا غادي نتحطم. ولكن بعض الناس تيتحطموا بهكا، يعني الا ما شافوش اللايك وما شافوش المشاهدة طالعه كيتحطموا مساكن، كيقولوا علاش انا كنتعذب. ولكن كاين الناس اللي محتاجه بجد باش ديروا لها مشاهده وتربح من هذا اليوتيوب، راه كاينين الناس اللي محتاجين. ولكن اش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. بنادم دائما ما عرفتش التفاهة هي اللي كتشجع عندنا بزاف صافي. اما الحاجة الزوينين ما عرفتش ما القنوات، كاع هاد القنوات اللي كيتحطوا كلشي كيحط محترم، كلشي كيحط الحوايج زوينين، كلشي. علاش ما تيستاهلوش التشجيع والمتابعة؟ علاش؟ ما فهمتش. المهم خليونا هنايا البنات، كل واحد والضمير ديالو. كما كتشوفوا هنايا صافي البنات، درنا الورقة الخضراء، سالينا، كملنا، جلسنا هنا في الديوانه ما خرجناش، حيت هاد الاثناء هادو ثلاثة حنا وقفنا الثلاثة ديال الليلة البنات. حنا هنايا مشينا ناكلو شي حاجه، عقبنا صنا غير قهوة هكاك. مشى راجلي جاب لينا هكا ساندويتشات كما كتشوفوا، كاين ب la dinde وبالكفته، كاينين مخلطهم هكا. كناكل غير في الطوموبيل البنات، راجلي على برا تا هو كياكل في هاد الاثناء هادو، حيت ما غاديش نديرو ال départ حتى توصل ديك 4:30 ديال الصباح عاد باش نديرو ال départ. كما كتعرفوا راه الشفاره كترو، كلشي كتر، ما يمكنش واحد يمشي في الطريق وغادي طريق، يعني تشدي الطريق من طنجه للبلاصه فين غادية شوية صعيبه. المهم انا كنشوف هاد الساندويتشات دروك، داك النهار ما حملتهمش، ولكن ملي كنشوف فيهم دابا تشهيتهم كنتلمط. المهم كيما كتشوفوا البنات، بقينا حتى 4:30 عاد باش درنا ال départ. بقينا هكا في الديوانه، ما خرجناش من الديوانه كما كتشوفوا، يعني في الديوانه لداخل، وكاين الاكثرية مشاو ديال الناس والباقي باقين. دابا في هاد الاثناء البنات وصلت 4:30 وشدينا الطريق انا وراجلي. المهم ما نكذبش عليكم انايا نعست البنات وخليته يسوق صافي، غير دار démarra الطوموبيل وزاد وانا نتكاب وانا نشده بالنعسه. الله الا شديتها بالنعسه ما ضربتني الفيقه اتصبح الحال. المهم كما كتشوفوا البنات، يلا غادي نخرجوا نشدوا الطريق ان شاء الله. كما كتشوفوا هنايا نتمنى تعجبكم الجولة. وكاين واحد البرد ديال البنات تيصوت، كاين البرد، صنا البرد يا خوتي في المغرب السما القاطع. تنسحبوا غير بلاد اوروبا اللي فيها البرد الساعة اختي، تا المغرب يا خوتي، تا المغرب فيه البرد. ايوا هادشي اللي كان كنشاركو معكم دقه دقه، ونتمنى يعجبكم الفيديو. كما قلت لكم تنتمنى ديروا ايد فيد، خصوصا اللي عندهم القنوات، تعاونوا مع بعضياتكم. علاش كديروا هكا؟ شي تيشوف وحده ما دخلتش وما تدخلش بزاف. انا رانا عدويه عدويه، عرفتوا هو البنات راه عدويه اللي كتشوف الفيديو ديال شي وحده تحط وما كتمشيش عندها وكتبغيها هي تجي عندها، ولا مني تحطي انت الفيديو، مثلا انا حطيت الفيديو ما تجيش عندي الوحدة وما تدخلش عندي. تنمشي عندها انا. علاش ما عرفتش علاش. سبقي الفيديو ديال هذيك الانسانة اللي تحط قبلك، عاد باش غادي تجي عندك ملي غادي تحط الفيديو ديالك من قبلها. يعني كيفاش انت حطات هي ما عرفت ساعتين ولا 3 سوايع، وحطيتي انت ساعة بعد وقلتي يدخلوا عندك الناس، راه ما عمرهم غيدخلوا، خصوصا دوك الناس اللي كيحطوا قبلكم وانت حطيتي من وراهم وبغيتي الناس يجيو عندك. انا تنهضر على القنوات، اما الناس اللي كيشوفوا ما عندهم قنوات هادوك الله يجازيهم بخير، تنتمناو يكثروا من هادوك يكثاروا، بغينا هادوك اللي يكثاروا. اما صحابات القنوات كل وحده بقناتها، غير بغينا نتعاونوا مع بعضياتنا. وهذا الشيء اللي كاين البنات. المهم غينتهي الفيديو، غادي نحبس لكم من هنا ان شاء الله الى فيديو قادم ان شاء الله، فين غادي نوصلوا ان شاء الله نفطروا. المهم بقاو مع الفيديو.